مرحباً بكم في قناة صدى الحكاية. لا تنسوا دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. هيا بنا لنبدأ. في أروقة ذلك السجن الكبير، حيث الجدران لا تنقل سوى أنين من فقدوا الحرية، كان شاب في منتصف العشرينيات يجلس على سرير حديدي يحدق في الأرض بصمت عميق. اسمه كان يهمس بين الزنازين لأنه لم يكن كغيره من السجناء. دخل السجن بتهمة لم يرتكبها، تهمة هزت الحي ودمرت حياته، الاعتداء على فتاة وقتلها، ولكنه كان يعلم تماماً أنه بريء. كانت هي ضابطة صارمة لا تعبر ملامحها عن أي شفقة، امرأة في نهاية الثلاثينيات من عمرها، جميلة في هيبتها، قوية في شخصيتها، لا تسمح لأي سجين بالاقتراب منها لفظاً ولا نظرة. لكنها لاحظت منذ البداية أن هذا الشاب لا يشبه البقية، كان دائم الصمت، لا يشكو، لا يصرخ، لا يتودد. وفي أحد الأيام طلب مقابلته. دخلت عليه في غرفة الاستجواب، جلست على الطرف الآخر من الطاولة وقالت بحدة: ماذا تريد؟ ليس لدينا وقت لإضاعة الوقت. رفع رأسه ببطء، نظر إلى عينيها وقال بهدوء: لا يناسب السجن. أريد طلباً قد يبدو مجنوناً. رفعت حاجبيها باستهزاء: أنت في السجن، والطلبات المجنونة لا مكان لها هنا. قال بجدية غريبة: أريد ليلة شرعية معك. صعقت، ضربت الطاولة بيدها: وقح، هل جننت؟ رد بثقة: أعلم أن طلبي صادم، لكن استمعي للنهاية. أطلبها حلالاً، زواجاً شرعياً، أمام الشهود. نتزوج اليوم وغداً تطلقيني، ليلة واحدة فقط. حدقت فيه، ظنته يستهزئ. قالت: ما هدفك؟ أي حيلة تحيكها؟ ابتسم بهدوء: هذا ما لن أقوله الآن، لكنني أقسم لك أن هذه الليلة ستثبت شيئاً لم يلاحظه أحد، وربما تكون طريقك أنت أيضاً إلى الحقيقة. خرجت الضابطة من الغرفة، عقلها مضطرب. طوال الليل لم تنم، منذ 5 سنوات وهي تعمل في هذا السجن. لم يحدثها أحد بمثل هذا الطلب. لم يكن نظره خبيث ولا كلماته منحطة، بل كان يقولها كمن يحمل سراً. شيء في داخلها أخبره: هذا الشاب يخفي شيئاً كبيراً. في اليوم التالي وبشكل صادم وافقت. أخبرت الإدارة بأنها ستنفذ طلباً خاصاً لأسباب تحقيقية، وبتزكية قانونية استثنائية تم توثيق زواج مؤقت. ثم دخل الشاب والضابطة في غرفة خاصة تحت رقابة خارجية، ولكن لم يحدث ما ظنه الجميع. في الغرفة قال لها فور أن أغلق الباب: أنا لا أريد جسدك ولن ألمسك. قالت بحدة: إذن لماذا كل هذا؟ اقترب من الحائط وبدأ يتحدث بصوت مرتفع وهو يدور في الغرفة. كان يجب أن تكون هذه الغرفة بلا أجهزة مراقبة، لأن القانون يمنع الزوجين خصوصية، وهذا ما أردته، أن أكون معك في مكان لا يسمعني فيه أحد غيرك. صدمت، جلس على الكرسي، ثم قال: الفتاة التي قتلت كانت تعمل لصالح أحد الضباط الكبار في القسم، كانت تحمل مستندات وأسراراً خطيرة، وأنا كنت الوحيد الذي حاولت إنقاذها، فتم إلصاق الجريمة بي. سكت للحظة ثم أكمل: قبل أن تموت أعطتني مفتاح خزانة في شقة مهجورة في حي الكذا، بها مستندات وقرص صلب فيه تسجيلات لكل شيء. قالت بشك: ولماذا تخبرني أنا؟ قال بثقة: لأنك نظيفة، والجميع هنا يعلم أنك الوحيدة التي لم تنغمس مع الفاسدين. كان لابد أن أربطك بي بطريقة تحميني مؤقتاً، وبهذا الزواج ستحميني بقانونك من التصفية، وفي المقابل أعطيك ما يزلزل الجهاز كله. بدأت تشعر أن القصة أكبر مما تخيلت. تركته داخل الغرفة وذهبت بنفسها لتبحث عن العنوان، وهناك وجدت الشقة. فتحتها بعد معاناة، وداخل خزانة حديدية قديمة وجدت القرص والمستندات. جلست على الأرض وبدأت تشاهد المقاطع، وانقلب عالمها. تسجيلات لضباط كبار وصفقات سلاح وجرائم قتل مسجلة بالصوت والصورة، وكلها مدعومة بتواريخ ووقائع. والفتاة التي قتلت كانت ضحية بعدما هددت بفضح كل شيء. عادت إلى السجن وقلبها يغلي. دخلت عليه وهو همار. قالت: كل هذا كنت تحمله وحدك؟ أومأت برأسه. قالت: سأخرجك من هنا وأسقط عنك التهمة وأفضح كل شيء.
وبالفعل بدأت سلسلة من البلاغات والتحقيقات السرية. تحركت الأجهزة السيادية العليا وتم القبض على عدد من الضباط والمسؤولين، وأعيد فتح ملف الشاب وأثبتت براءته بعد 5 سنوات من السجن. خرج الشاب من السجن والضابطة واقفة أمام الباب ترتدي نفس الزي ولكن بروح مختلفة. قالت له: حان وقت الطلاق، أليس كذلك؟ ابتسم وقال: إذا كنت تصرين، نعم. ناولها الورقة ووقعها، لكن قبل أن ترحل قالت له: أنت رجل لا ينسى. وبعد شهور كان الخبر يهز الصحف. شاب خرج من السجن ببراءته وفضح شبكة فساد كانت تدمر الدولة، وكل ذلك بفضل ضابطة شجاعة بدأت بزواج مؤقت وانتهت بحقيقة مدوية. وفي آخر مشهد كان يجلس في مقهى صغير يكتب رواية بعنوان ليلة لإثبات البراءة، ثم أغلق الدفتر ونظر للبعيد حيث ظهرت امرأة بقميص أبيض ونظرة هادئة تبتسم له. كانت هي.